Hi، واش راكم؟ ان شاء الله راكم ملاح، ان شاء الله تكونوا جوزو une agréable journée، ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير. So la vidéo تاع اليوم ان شاء الله هي علاش صحابات ولا صحابات تاع الصغر ما يبقاوش. عندي بزاف وانا نخمم ندير هاد la vidéo parce que عندي بزاف les expériences في les amitiés ومع صحابات وكامل، بصح ما كنتش عارفه كيفاش حتى نبداها. وحد الان كي راني قاعدة هكا وراني نفيلمي مانيش عارفه بمن حنبدا نهضر ومانيش عارفه واش حنقول، بصح كاين بزاف حاجات لازم يتقالوا و ça dépend على حسب les cas، على ماشي باينة ما عشتش كامل les cas، كل واحد والحالة اللي يعيشها. So حنمد حاجات en général و entre parenthèses ما راني ni معالج نفسي ni طبيب نفسي ni والو، انا juste نبارطاجي معاكم les expériences اللي عشتها، الاستنتاجات اللي نخرج بها من les expériences. So كيف الاستنتاج الاول اللي خرجت منه من l'expérience كامل، كل l'âge والصاحب ديالو وكل مرحلة من حياة الانسان والصاحب ديالو. Primaire عندها صحابها، وال CEM عنده صحابو، وال lycée عنده صحابو، والخدمة عندها صحابها، و la fac عندها ماشي لازم يبقى نكتفيو بالانسان اللي يكون معنا في primaire لحياتنا كامل. ناس تتلاقى مع ناس جدد، نكتشفوا ناس، نغيروا l'environnement تاعنا. L'environnement هو اكثر حاجة تاثر على الانسان، تبدل كلش، العقلية تتبدل، الانسان يتبدل، الاهداف تاع الانسان تتبدل، ف l'environnement ديالو يتبدل، ونلقاو ناس جدد ونديرو صحاب جدد ونتعرفوا على ناس. الحاجة الوحيدة اللي هي انه عيب نربحوا العيب لصديق قديم parce que نعرفوا واحد جديد. هذا هو أسوأ حاجة والحاجة الوحيدة اللي يقدر يديرها الإنسان بين صاحب قديم وصاحب جديد، أنه يجبد على إنسان قديم لأنه لقى صحاب جدد. هذا ما كان. Sinon واحد ما عنده الحق يقول علاش واحد دار صاحب وعلاش ما دارش. ناس راهي تعيش، ناس راهي تكبر، ف يتبدلوا العقليات. احنا اصلا كي نشوفوا الناس علاش دايرين صحاب، عندنا ماشي مصلحة بنية خبيثة، ولكن مصلحة نفعية ولا فيها مصلحة فيها منفعة كي نديرو صحاب. علاش انا ما نروح ندير انسان صاحب؟ عندي مصلحة منه، يا نستفاد منه، يستفاد مني، يا يكون معايا، يا نستحق انسان معايا، يكون عندي فراغ يكون عنده فراغ، يا نعمرو وقت بعضانا، يا نكونوا كيف كيف. هذه مصلحة، وليست ماشي اي مصلحة هي مصلحة سيئة، بصح كاين مصالح اللي نديرو عليها صحاب. فقلت لكم انه كل طور والصاحب ديالو. كي تكونوا في ال primaire ونديرو صحاب نكونوا حنا ناس مفرغين داخليا، وهذه jamais تنساوها. حنا كي نكونوا في primaire نكونوا ناس نيه، ناس حنان، ناس ما ناش عارفين اصلا واش رانا نديرو. انا primaire صغير، دوكا انسان عمره 6 سنين ولا 5 ولا 7 ولا 8، est-ce que على بالو واش راهو يدير؟ ما على بالوش. راهو يروح يقرا. ياك اللي كنا في primaire اللي هو نقولوا عليه صاحب، فاللي يكون معنا اكبر همنا نلقاو مع من نروحو، مع من نجو، مع من نلعبو العشية كي ندخلو للدار، مع من شكون يسكن معانا، مع من نلعبو في الحومه في الصيف. هذا هو مفهوم الصاحب اللي يكون عندنا حنا في ال primaire. فكي نطلعوا لل CEM تشوفوا كاين ناس تبدا تتبدل وكاين ناس بالك ما تتبدلش، ولكن la plupart تاع الناس تبدا تتبدل. علاش؟ لانه العقلية تتبدل وندخلوا في سن المراهقة، الهرمونات تخدم، يولي الانسان يخدم على روحه، الانسان يولي في عمر التكوين، يولي يكتشف في روحه، فيلقى انه الصاحب اللي كان معاه في ال primaire ما ينفعوش، ما يساعدوش، ما يولموش، ما يزيدش فيه. يولي الانسان هذاك مجبر باش يحوس على ناس واحد اخرين ويبدل l'environnement تاعو على الناس على حساب شخصيته هو وعلى حساب عقليته اللي يتوافقوا الافكار بيناتهم. فيطلع الانسان من primaire انسان مفرغ، ما على بالو بوالو، كان عنده صاحبه ما راهو عارف واش يحب، ما هو عارف واش يدير، ما هوش عارف اي حاجة. يطلع لل CEM يبدا يكتشف في روحه، يقول انا نحب les langues، زعما لازم لي صاحبي يعاونني شوية هكا. يتبدل الافكار تاع الانسان، شخصية الانسان تبدا تبان. كل ما تبان شخصية الانسان قد ما تولي تكتشف كاين ناس يوالموك وكاين ناس ما يوالموكش، وهذه حاجة ماشي عيب انه الانسان يلقى بلي صاحبه ما يوالموش، ما فيها والو. اذا انا صاحبي هذا ما والمنيش، نحوس على environnement واحد اخر ونبدل الناس ونحوس على ناس واحد اخرين ونهضر مع ناس واحد اخرين ونكتشف ناس واحد اخرين. هذه حاجة ماشي عيب. وما كاش انسان عنده الحق يدخل روحه في صاحب ويقول له علاش دير صاحب وعلاش ما ديرش. اي انسان عنده الحق يدخل ناس ويخرج ناس لحياته كيما يحب، كل l'âge والحاجة اللي تستحق منها، وكل شخصية انسان والناس اللي يستحقها. فتبدا تكبر في العمر، تلقى الانسان اللي يكون داير صاحبك intime وكلش ما يوافقكش فكريا. هذاك الانسان يبقى صاحبك، لكن تحوس على ناس اخرين يفهموك، اللي يكونوا معاك. وانا نقول لكم، الصاحب اكثر انسان ياثر على الانسان، الصاحب اكثر واحد ياثر عليك يا سلبا يا ايجابا، parce que تكون هذاك صاحبك و proche ليك بلا ما تحس، même تكون انسان ناضج، انسان واعي، بلا ما تحس تلقى روحك راك تتبع في هذاك الانسان، يا في الحاجة اللي مش مليحة يا في الحاجة المليحه. فكي يلقى الانسان بلي الانسان، الشخص هذاك ولا صديقه l'intime ديالو ما يوافقوش فكريا، ما فيها والو، نخلي هذاك صاحبي، هذاك عزيز عليا، هذاك عشرة وهذاك بيناتنا. فهذاك صاحبي بلي يحوس على الانسان اللي يوالمو، وانا على الانسان اللي يوالمني، لكن بلا ما تربحوا العيب. Then انا je trouve pas بزاف différence بين ال CEM وال lycée. الانسان كل ما يطلع، كل ما يزيد في العمر، surtout في ال lycée، تلقاو بلي صح عمر التكوين والانسان صح يكتشف روحه، ف يولي يلقى ناس جدد، surtout ال lycée. انا كانت تقول لي ماما ال lycée هو اكثر بلاصة هي تلقاي فيها صحابات وتلقاي فيها ناس مثقفين، وال lycée هو اكثر مكان تلقاو فيه الناس اللي يشبهوا لكم، parce que تكونوا كبار. فتلقى بالك ال lycée هي الشخصية ثم تحبس، والتكوين تاع الشخصية بالك ثم يحبس ولا يزيد بشويه. فتلقى الانسان اللي يوالمك ثم. La plupart du temps صحاب ال lycée، انا واش نشوف في الناس اللي نعرفهم، صحاب ال lycée هما اللي يبقاو. علاش؟ Parce que نختاروهم بكل وعي وبكل نضج، فيبقاو معنا دوك الصحاب ويبقاو بيناتنا توافق. الهدف الوحيد من هاد la vidéo كي درتها وكي نويت نديرها، انه نبينكم باللي ماشي عيب نبدلوا الناس اللي يكونوا في حياتنا، وماشي عيب انه نلقاو الانسان اللي كنا حاسبينه هو الخير مع الوقت ما يساعدناش. ما فيها والو، ناس تتبدل، الصغر يتبدل، العقلية تاع الانسان تكبر، الانسان يكبر ينضج، فما تبقاوش شادين في حاجة قديمه. مانيش نقول لكم ارموا الحاجة القديمه، ولكن ما فيها والو لو كان نلقاو روحتينا ما نتفاهموش مع الانسان، قال انا ما نتفاهمش معاك، هكا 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 هكا، OK، سلام سلام، وتبقى بيناتكم ça va، تبقى بيناتكم معزه، تبقى بيناتكم احترام ورقي. ما ماشي نفورسي الانسان باش يبقى معايا. Donc انا لقيت بلي الانسان خلاص it doesn't work، it doesn't work. ماشي لي بالسيف، ماشي بالسيف ça marche، ماشي بالسيف. ما نجحتليش انا وياك l'amitié يا خويا، خلاص، ما ساعدتينيش، ما ساعدتنيش خويا، هذه هي. ماشي لازم الناس اللي يكونوا معنا من الصغر يبقاو دائما معنا. ودوها نصيحه، parce que نشوف بزاف ناس يدخلوا في dépression parce que صاحبتهم ما تبقاش صاحبتهم. هذا هراء هراء. ماشي لازم الناس دائما يبقاو معنا، الناس يتبدلوا وحنا نتبدلوا، ونلقاو ناس ما خير وبالك ناس pire. المهم الناس تتبدل وما فيها والو. ماشي عيب دير صاحب جديد، ماشي عيب صاحبك تاع ال primaire ما يوليش صاحبك. ماشي لازم تبقاو تفورسيو باش هذاك الانسان يبقى معاكم. ما تفورسيو حتى واحد. لقيتو بلي ما تساعد، بيناتكم relation toxique، ما تتوالموش، ما تتساعدوش، خلاص، parce que ما تحبسش. Surtout الناس اللي جايين منعزلين، يكون عندهم صاحب واحد، then يروح هذاك الصاحب، السلام عليكم. كاين bien sûr كاين اسباب الانسان باش يروح، وكاين دوافع باش يقول كان رايح وكيفاش ومنه. بصح اذا فات راح الانسان خلاص، واذا فات لقيت بلي ما تتوالمش مع الانسان خلاص. ماشي لازم نبقى نفورسي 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 باش يبقى معايا هذاك الانسان. مانيش عارفه، بصح j'ai essayé باش نمد لكم مغزى انه ماشي لازم الصحاب تاع الصغر، ماشي لازم صاحبنا دائما يبقى صاحبنا. العقلية تتبدل، وكل ما تتبدل العقلية كل ما تتبدل الانسان اللي يكون معك، كل ما تتبدل عقليتك كل ما تولي تشوف اذا يوالمك الانسان ولا ما يوالمكش. ما يوالمكش، معليش معليش، تبقى صاحبي. اذا كان حنحوس على انسان واحد اخر اللي يكملني واللي يزيد فيا واللي نزيد فيه. فهذه هي la vidéo تاع اليوم، ان شاء الله تكونوا ديتو منها يا لو كان عبره. And à la prochaine، bye.